ككلمة اخيرة لك، خلوا لك كلمة لجماهير الرجاء الرياضي، توجه لهم رسالة ديالك من بعد ما قدمتي الطلب ديال ترشيح رئاسة فريق الرجاء. بالنسبة لي كمرشح للرئاسة ديال الرجاء الرياضي، شرف ليا، شرف كبير ليا باش نكون مرشح، وتنتمنى من الله نشد الرئاسة ونخدم باش يبقى الاسم ديالي انا كما بقى الاسم ديال المجموعة ديال الرؤساء اللي دازوا في الفريق. هذه مساله. المسالة الثانية اللي نقول ما تعاونوش علي حمدي، عاونوا فريق الرجاء الرياضي اللي محتاج لكم في هذه اللحظة هذه. بغينا ال terrain يكون ديما complet بغض النظر في اي بلاصه. الجمهور ديالنا كبير، ذواق. حنا بغينا نديروا اللي علينا، ديروا حتى نتوما اللي عليكم. c'est vrai بان الجمهور ديالنا تيتكرفاس، تيديبلاصا بزاف، ضرب تماره، mais تيظهر لي ان شاء الله الرحمن الرحيم ابتداء من فيفري غادي نوليو نستقبلوا في مركب محمد الخامس. بغينا ال complexe يكون ديما عامر. كاين des projets، من ضمن هذه المشاريع اللي كاينين، كاين des projets اللي خصيصا للجمهور، بمعنى الا وقف معنا راه الفلوس غادي تجي من تما ان شاء الله الرحمن الرحيم، لحقاش الرجاء الرياضي هي الجمهور ديالها. الرجاء الرياضي ولاو تيهضروا عليه في العالم كامل بسبب الجمهور ديالها. شافونا في اكادير، شافونا في مراكش، راه شافوا الجمهور هو اللي كان الفاصل في ديك المعادله. ونتمنى من الله نتوفق في المسيرة الى دخلت، نتمنى من الله نتوفق في المسيرة ديالي، حيت لحقاش الفرقة ديالنا محتاجه ترجع للتوهج ديالها. هادشي ولا تيحز في القلب باش تبقى تشوف فرقتنا بهذه الطريقة هذه واكله العصا، تجي عيب وعيب نبقاو نتفرجوا فيها. حنا بغينا نخدموا، بغينا اليد في اليد، بغينا نتعاونوا كاملين. كما قلتها من قبل، غادي الا دخلنا اول حاجة غنفتحوا باب ديال الانخراط. ما بقيتش باغيين 100 ديال المنخرطين، بغينا 500، بغينا 1000، بغينا 7000 واحد منخرط، حيت غنديروا 5000 اللي قلتها وعاودتها. ما غاديش نبقاو محتاجين التزكيه، بمعنى اي واحد عنده فلوس يجي اخويا الفريق ديالنا نتعاونوا فيه كاملين، وكل لجنة ما يبقاش على الراس ديالها واحد، غيكونوا مكاتب، لجينات، باش الفريق ديالنا خصنا نرجعوه للتوهج ديالو. كانوا الناس تيضربوا بنا المثال، malheureusement دابا راه كلشي تيعرف اشنو كاين. بغينا نرجعوا للفريق ديالنا، بغيناكم تعاونوا معنا، ما نديوش على الهضرة ديال الاخرين. حنا كبار غادي نبقاو كبار. الا كانت الهضرة كثير علينا، automatiquement حنا ناجحين. نكبروا الفريق ديالنا راه كبير، بغينا حتى الجمهور يكون كبير، لحقاش déjà الجمهور ديالنا بداو واحد الناس تيضربوا ما بين الجمهور مع الجمهور، لهذا عيب. كما ضربوا ما بين المنخرطين بعضياتهم، كما ضربوا ما بين اللعابه بعضياتهم. خصنا نحيدوا الوسواس بعضياتنا ونرجعوا الفريق ديالنا كيف بغينا ان شاء الله الرحمن الرحيم. واضحة الفكرة ديالك. مرة اخرى. شكرا، شكرا لك بزاف. الحاجة اللي بغيت نقول تنعاودها ونقولها، عمرني ما انسحبت في 21، لحقاش من الاصل ما كنتش مرشح. هذه اللي كنت نقولها. والتقرير المالي راني ما خديتوش، بمعنى داخل على قبل الفرقه، حتى شي حاجة ما بغيناش الفرقة ديالنا تطيح. هادشي اللي كاين. شكرا، شكرا لك علي حمدي اللي قدم رسميا طلب الترشيح ديالو رئاسة نادي.